مرحبا يا جماعة، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. طبعا انتوا ليش أنا لو شاي لابسة هاد لون الشغلات؟ لأنه أنا رايحة هلا على الجلاء وهون مدرستي. هلا بس نفوت رح أصور أنا ورفيقتي. طبعا أنا كتير كتير بنلعب معها، يعني ما عندي غيرها. طبعا يعني ليكو أنا يعني متوترة لأنه رح آخذ الجلاء، عرفتوا؟ هيك متوترة. وهلا خلينا نروح على المدرسة، يلا معنا تعالوا. طبعا هلا فتنا، تعالوا لا تعالوا معنا هون. ميرا شو عم تعملي هلا؟ جاي تودع رفقاتك؟ طبعا يا جماعة okay. وسام طبق، ميرا الكعبي. ليش تأخرتي؟ ميرا ما لك كلمة حلوة كمان؟ ميرا الطفلة كمان متميزة، واللي كمان عندها إرادة وإصرار على النجاح. كمان كانت بالبداية كثير عندها صعوبات بالكتابة. تفضلي يا ميرا. ولكن بالفصل الثاني حصلت نتائج بتجنن. شوفك بأعلى المراتب حبيبتي. طلع لهون. طبعا هيك يا جماعة ليكو لابسة خدرت كثير حبيته. ليكو أنا باربي. جماعة أخذنا الجلاءات وأنا كثير متحمسة. طبعا كله جيد جدا أخذناهم، وطبعا هيك إن شاء الله نكبر ونصير على بكالوريا وهيك شغلات. وهلا تاليا أول مرة بتنزل معنا على القناة، بس نحن صورناها معنا. خلينا هون. يلا المرتبة الأولى تعالوا لعندي. هلا نحن نازلين لتحت عشان نأجيكم شغلة بس للمتفوقين ولا اركضي القصير لقدام، تعال مشان تبين. تعال تعال تعال.